Bonsoir à vous, j'espère que vous allez tous bien. Alors le thème d'aujourd'hui رايكون على les matrices. هاد la partie غنشوفوا une définition صغيرة là, c'est quoi une matrice. Après غنشوفوا les types des matrices. ومن بعد غنشوفوا les sommes et les produits des matrices. Alors نبداو définition. Une matrice M fois N est un tableau de nombres à M ligne et N colonnes. Les nombres qui composent la matrice sont appelés les éléments de la matrice ou les coefficients. Alors la définition باينة. Une matrice هي واحد tableau عامرة بالأعداد. A M ligne les lignes و N colonnes. هادوك les nombres اللي كاينين في دوك la matrice كيتسماو des éléments ou bien des coefficients. Une matrice de format N fois P. Donc هاد N هي ديال les lignes في ديك الماتريس وهاد P ديال les colonnes في هذيك الماتريس. دونك كيفاش كتكتب سيكري ام كتبوها بهكا كنبداو ب A 1 1 حتى لاش غنمشيو غنمشيو حتى A 1 P لي كولون شحال من كولون غنديرو كولون الاول الثاني الثالث بوان حتى كولون كيبانش لكم هذيك مزيان حتى الكولون P وهنايا نهبطو من A1 1 حتى AN1 شحال من لين غنديرو لين 1 لين 2 لين 3 حتى لين N كتب هكا A11 A12 A13 jusqu'à A1P عاوتاني لا لين الثانية A21 A22 A23 jusqu'à A2P A31 A32 A33 jusqu'à A3P هنا غنبقاو هابطين 3 بوان حتى AN1 AN2 AN3 jusqu'à ANP هكا كتكتب لا ماتريس. دابا نعطو exemple de matrice. Exemple بحال مثلا matrice A égale 1 0 0 3 2 1 moins 1 0 0. La forme ديال هاد matrice شناهي؟ شحال من لين 1 2 3 donc 3 lignes. شحال من colonne 1 2 3 fois 3 donc هذه هي الفورمه ديالها F تساوي 3 fois 2 la forme ديال A. نعطيو exemple ثاني B égale 2 0 1 0 0 1 شحال من لين هنا 1 2 3 شحال من colonne 1 2 donc 2 fois 3 fois 2 هذه هي la forme ديال B. دابا ندوزو لي تيب دو ماتريس. كاينين بليزيور تيب دو ماتريس. نبداو بالتيب الاول ماتريس لينيو. مثال لا ماتريس لين هي اللي كيكون فيها لين واحد لكن لين واحد بحال مثلا A égale 1 3 0 ان سول لين. ماتريس كولون كيكون فيها ان سول كولون بحال مثلا B égale 0 1 0 هذه c'est une matrice colonne. Matrice carrée. La matrice carrée متميزة بأن le nombre de lignes égale le nombre de colonnes. Par exemple مثلا C égale 3 0 1 1 2 moins 1 0 1 0 donc 3 lignes 3 colonnes هذيك تسمى une matrice carrée. D'abord la matrice unité. La matrice unité c'est une matrice carrée زائد les éléments du diagonale sont
égaux à 1 et les autres sont égaux à 0. نعطيكم مثال باش تفهموا. نكتبوا d égale 1 0 0 0 1 0 0 0 1. هنا هي لا دياغونال هنايا. لا دياغونال هي اللي غنأثر عليها. دونك لا ماتريس كار قلنا لا ماتريس unité هي une matrice carrée زائد les éléments du diagonale égale à 1 ou les autres هادو les autres égale à 0. وهي matrice carrée يعني nombre de lignes égale nombre de colonnes. مفهومة؟ دونك matrice unité هي اللي كيكون فيها diagonale des 1 1 1 1 les autres éléments sont égaux à 0. ندوزو دابا la matrice diagonale. Donc la matrice diagonale tous les éléments باش كتميز tous les éléments ديالها tous les éléments ديال du diagonale sont différents à 1 et les autres sont égaux à 0. يعني ماشي بحال لا ماتريس unité العكس ديالها. نعطو مثال E égale 7 0 0 0 moins 1 0 0 0 2. كيف ما كتلاحظوا لا diagonale ce sont des nombres اللي هما مختلفين على 1. هيا لا diagonale هادو ce sont des nombres qui sont différents à 1 ou les autres éléments se sont égaux à 0. مفهومة؟ ندوزو قبل ما ندوزو لا سوم والبرودوي ديال لي ماتريس نسيت ما قلت لكم هاد لو بوين ديال ترانسبوزي دون ماتريس. شنو لا ترانسبوزي دون ماتريس؟ ساهله بحال قلتي المقلوب ديال اون ماتريس. فاش كتكون عندنا اون ماتريس باغ اكزومبل A égale moins 2 0 moins 1 7 4 3 لا ترانسبوزي ديال A كتكتب على هذا الشكل A الفوق كنكتبوا T صغيره بحال ا لا بويسونس غير ما كتكونش هنا كتكون T هنا كتكتب هاك لي لين كيرجعوا دي كولون moins 2 0 moins 1 هذا رجع كولون هذا رجع كولون حتى هاد لا لين غترجع كولون 7 4 3 هذه هي لا ترانسبوزي. دابا ندوزو لا سوم دي ماتريس. كاينه اون كونديسيون الا بغينا نجمعو ما بين دو ماتريس باغ اكزومبل. هاد لا كونديسيون هي انهم يكون عندهم لو ميم فورما. n fois p دونك النتيجه دونك باش نجمعوا ما بين دو ماتريس خاص يكون عندهم لو ميم فورما n fois p. مثلا عندنا a égale 0 1 moins 1 2 0 1 3 0 0 و b تكون كتساوي 1 2 3 0 1 1 moins 1 1 4. علشان هاد لي دو ماتريس عندهم لا ميم فورما 3 لين 3 لين 3 كولون 3 كولون. دونك لا بغينا نجمعوهم a plus b تاع القوس كل اليمون نجمعوه مع خوه في لا ماتريس الاخرى. بحال مثلا هنا عندنا 0 زائد موان 1 هذه موان
هي 0 plus moins 1 هي moins 1 plus 2 moins 1 plus 3 2 plus 0 0 plus 1 1 plus 1 3 plus moins 1 هي 3 moins 1 0 plus 1 0 plus 4 ونجمعوهم هي moins 1 0 لا moins 1 1 plus 2 هي 3 3 2 2 1 2 2 1 4 هذه هي لا ماتريس هي لا صوم ديال لي دو ماتريس. الى عطاونا نحسبوا ا موان بي اش غنديرو؟ غنشدو هاد بي غنضربوها في ناقص واحد. دابا نشوفو لو برودوي غنضربوها في ناقص واحد ونجمعوهم تعطينا هي هادي ا غتبقى هي 0 1 moins 1 2 0 1 3 0 0 plus moins b plus moins b moins b شنو تكون؟ ضربنا هادي في ناقص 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 واحد غتولي هي واحد نحطو هنايا واحد ناقص جوج 3 0 ناقص واحد ناقص واحد هنا ناقص 3 واحد ناقص واحد ناقص 4. غير هاد لا ماتريس ضربنا كشاك اليمون في موان 1 فين ما كانت شي موان 1 كنرجعوها بليس 1 فين ما كانت بليس 1 شي بليس نرجعوها موان صافي. وكنجمعو نفس الطريقه ديال الجمع. غادي نجمعو 0 زائد واحد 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 ناقص جوج ناقص واحد ناقص واحد ناقص 3 ناقص 4 جوج زائد 0 جوج 0 ناقص واحد ناقص واحد واحد ناقص واحد 0 3 واحد هي 4 0 ناقص واحد ناقص واحد 0 ناقص 4 ناقص 4. مفهوم؟ لينا البرودوي دي ماتريس. نبداو بعد البرودوي دون ماتريس باغ ان سكالير. مثلا عندنا الفا appartient à R matrice A matrice A égale مثلا égale 1 moins 1 2 3 0 1 4 0 0 هذه une matrice carré 3 3. donc alpha fois A égale نسينا معطينا الفا نعطوها مثلا هي جوج. دونك الفا فوا ا هاد جوج غنضربوها في هاد لي زيليمون ديال ا هما جوج فوا واحد جوج جوج في موان 1 موان جوج جوج في جوج 4 جوج في 3 6 جوج في 0 0 جوج في واحد جوج جوج في 4 8 جوج في 0 0 0 0 سهله. دابا ندوزو البرودوي ديال دو ماتريس. عندنا مثلا A égale 0 1 2 3 مثلا et B égale 1 1 0 3. بعد لا كونديسيون الشرط باش نحسبوا برودوي ديال جوج ديال لي ماتريس. لا كونديسيون هي ان نومبر دو كولون ديال لا ماتريس الاولى يكون نومبر دو لين ديال لا كولون ديال لا ماتريس الثانيه. الفورمه ديال هاد ا هي جوج فوا جوج ديال الفورمه ديال الفورمه ديال بي هي حتى هي جوج فوا جوج. اذا النومبر دو كولون ديال ا يساوي النومبر دو لين ديال الثانيه ساويين. اذا في هذه الحاله ممكن اننا نحسبوا البرودوي. اذا ا فوا بي égale 0 1 2 3 fois 1 1 0 3
كيفاش كنحسبوا هاد البرودوي؟ كنبداو لا لين في الكولون، لا لين في الكولون. كيفاش كنديروا ليها؟ بحال هكا، 0 في 1 إيكال 0 بلس 1 فوا 0 إيكال 0 يعني بلس 0. عاوتاني هادي هاد الكولون الثاني 0 في 1 0 بلس 1 فوا 3 هي 3 باينه. عاوتاني ندوزو لا لين الثانيه في هاد لي كولون، 2 فوا 1 2 3 في 0 0. عاوتاني هاد لا لين في الكولون الثانيه 2 فوا 1 2 بلس 3 في 3 بلس 9. صافي. اذا 0 2 3 11 هكا. نجربوا اكزامبل اخر ديال اون ماتريس يكون فيها 3 باغ اكزامبل ا ايغال 1 2 3 1 موان 1 مثلا نديرو 0 1 4 1 0 و بي نعطوها مثلا اي بي ايغال 0 1 1 1 0 2 1 موان 1 موان 1. ديما نتحققوا من الفورمه ديالها. هذه الفورمه ديالها هي 3 فوا 3 وهذه الفورمه ديالها 3 فوا 3. دونك نومبر د كولون ديال الاولى كيساوي النومبر دو لين ديال الثانيه، يعني نقدر نحسبوا البرودوي. ا فوا بي ايغال، دونك ديما كنبداو ب لين في الكولون، نبداو 1 في 0 0 بلس 2 في 1 2 بلس 3 في 1 3. سالينا من الكولون الاولى ندوزو الكولون الثانيه 1 في 1 1 2 في 0 0 بلس 3 ناقص 1. هنا راها ناقص، هي ناقص 3 يعني هنا تولي ناقص 3. ندوزو الكولون الثالثه 1 في 1 1 بلس 0 في 2 بلس 0 بلس 3 في موان 1 هي موان 3 موان 3. ندوزو عاوتاني لا لين الثانيه موان 1 0 0 0 في 1 0 بلس 0 1 فوا 1 بلس 1. ندوزو الكولون الثانيه 1 في 1 إيكالا 1 لا هنايا موان 1 فوا 1 إيكالا موان 1 بلس 0 في 0 0 بلس 1 في موان 1 هي موان 1. كولون الثالثه ناقص 1 في 1 إيكالا ناقص 1 بلس 0 بلس موان 1. 4 فوا 1 4 فوا 0 بليتو 4 في 0 0 بلس 1 في 1 1 بلس 0 في 1 0 بلس 0. 4 في 1 4 بلس 1 في 0 0 بلس 0 في هادي بلس 0. 4 في 1 4 بلس 1 في 2 2 بلس 0 بلس 0. دونك نجمعو هادشي 5 1 ناقص 3 ناقص 2 1 ناقص 3 ناقص 2 1 ناقص 2 ناقص 2 1 4 6